دموع نتاع ماتش البطولة العربية l'Étoile اللي هزت ال finale، دموع شنو بالضبط؟ والله من الاول هما دموع قهر، على خاطر l'arbitre deuxième mi-temps. نعرفوا l'arbitre، مش جديد عليا، من الاخر نعرفوا مليح l'arbitre نظيف، ونعرف l'arbitrage نتاعو شنو هو، معاندي carrément. deuxième mi-temps معناها كل correction نتاعو شفعت لنا في coup franc الاخرى. كان ينجم ما عندوش ضمير، كان يعطي بينالتي للهلال في اخر الماتش. لكن ما يمنعش تغششت عليه. سمعتني؟ قص شوية ورجع. Apparemment مشكلة في ال connexion، قص شوية ورجع توا، normalement c'est bon. قلت لي تغششت عليه في الاخر ولا؟ تغششت عليه على خاطر نعرفه مليح honnête، ولكن تصفيره نتاع deuxième mi-temps ما عادش مريقل، ما عادش كيما نعرفوا. اني تغششت واحنا 1-1 ندخلوا الاستوديو باش يلبسوا الميكروات وكل شيء. قلت لهم اني اليوم ما يلومني حتى حد هكا carrément، معناها حمرت شويه معناها غفلقت، ما استنسوش بيا، عرفت؟ حسوني تخنقت شوية بالكرافات وكذا كذا ومكبوس وكابس روحي كذا كذا. وقلت لهم اسمعني، راني باش نتكلم على محمد عبد الله، ما تقولوش اماراتي، باش نتكلم على خاطر l'arbitrage هذا راهو ماهوش معناها الطريقة اللي زفر بها deuxième mi-temps مع عبارة على الاتحاد العربي قاعد يدز مع الهلال. صدقني اقسم بالله اني ركبت المايك والمثناني قال هات. انا ركبت الميكرو باش نقعد على الكرسي ونتفرج على التلفزة، ولات ما عادش نتفرج في الاستاد، الاستوديو على الاستاد، اما اني نتفرج في l'écran قدامي وركبوا لي في الميكرو. والمثناني قال عندي شي حد، عشان وليت نعيط وكل شيء. bon خرج من داخل معناها كل عبارة على في الاخر ربي في الوجود، معناها من الاخر c'est ça le sentiment. اي 2 minutes ولا 3 minutes additionnelles ودرا شنو درا شنو، واحنا déjà في استوديو معناها، عرفت؟ وقتها تبدلت الدنيا الكل، l'émotion كلها تبدلت. هذيك هي الخلفية نتاع الحكايه، ما عادش نحب نشوفها. الفيديو عمرك شريتني بارتاجيتها ولا لايكيتها ولا حتى شيء، ما عادش نحب نشوفها، pour ne pas dire اللي هي معناها واحد شنو، ما حاجتيش. يعني ولدي اللوطي في ستاد، ولدي جاي من تونس قال لا سبيل اليه، معناها الفرحة العارمه معناها، عرفت؟ و bien sûr pour l'image نتاع l'Étoile، خاطرك انت لعبت في l'Étoile، انت l'Étoile هنا مكتوبة بالنسبة للمحلل اللاعب السابق للنجم الرياضي الساحلي. صحيح. عرفتي؟ معناها ك présentation معناها بالنسبة لي يعني c'est une victoire de mon club اللي هما مازالوا ما يعرفوش مليح en plus. بالضبط. l'Étoile outsider في ال coupe arabe، ماهيش le favori، ال favori كان الهلال. Bien sûr. l'Étoile الرماد نتاع النجوم. تنحى فلان وتنحى الاهلي وتنحى الزمالك وتنحى درا شكون درا شنو، نكذبوش على رواحنا. يعني بالنسبة لي يعني c'est mon club وكبير في تونس وكذا كذا، mais بالنسبة للجمهور العربي الهلال قبل النجم. بالنسبة لي يعني c'est ça ma victoire. اي هاو احسن الاندية العربية ربحناها احنا اللي انتم ما تعرفوناش ولا ما تستعرفوش بنا. Donc فهمت le mélange، الظرف اللي صار فيه استوديو بالحق، معناها من émotion تاع واحد منرفز على l'arbitre كذا كذا، البونتو فرحه فرحه فرحه، ما نعرفش، اقسم بالله لا نعرف كيفاش صارت اسلام، ما نعرفش كيفاش جات وحده وحده، عرفت؟ وحده حتى الكلام اللي قلته ما نعرفش شنو، ما نذكروش déjà. Mais bon الاتحاد العربي حسها comme victoire لل championnat اللي فيها émotion، وتركي آل الشيخ والاتحاد العربي وتهنئه وشيوخه كلموني غادي، شيوخه بعد الماتش ما عمرهم ما كلموني، عندي قداش من عام في الامارات. الف مبروك كابتن، فريق محترم، تستحقون، تستاهلون، درا شنو الكلام هذاك، وفرحانين فرحانين ما نحكيلكش، عرفت؟ اما والله لا نهار حسبتها ولا نهار قستها، خاطر j'ai pas besoin، يعني ما حاجتيش، عرفت؟ بالحق ما حاجتيش. مش من لاعبي، عرفت، مانيش ملاعبي تعدى على l'Étoile، لعب في l'Étoile ومشي على روحه. Supporter كان تخلق على حل عينيه على الجمعيه، مشى لعب فيها، بعدين relation معينة وتخلق حاجات معينه. Mes idoles معلش، يعني شو نقول لك، معناها كي تقول انت لعبت مع الحسومي ورناني شتالي وشد عليا président جنيح، c'est déjà معناها تاريخ l'Étoile، تنجم تقول في ال20 عام اللي اني حليت عينيا وقبل ما نتولد بشويه.